طبعا مستشفى الكفيل عندما أنشئت برؤية واضحة عند سماحة السيد على أنها مشروع ليس كبقية المشاريع ورقم ليس كبقية الأرقام. في قلب مدينة كربلاء المقدسة قبل عقد من الزمان بزغت فكرة حلم تأسيس صرح طبي يضاهي أرقى المستشفيات العالمية ويكون ملاذا للمرضى في العراق، يغنيهم عن مشقة السفر والبحث عن العلاج في الخارج. عشرة أعوام مضت خطها الأمل والعطاء في قلب مجتمعنا، مستشفى الكفيل التخصصي الذي أصبح منارة في مجال الرعاية الصحية وحصنا للحياة. طبعا مستشفى الكفيل عندما أنشئت برؤية واضحة عند سماحة السيد على أنها مشروع ليس كبقية المشاريع ورقم ليس كبقية الأرقام. وحسب فهمي طبعا القاصر أنه يعني توجد نقطتان في الموضوع. الأولى يكون هذا المشروع هو منصة للأخذ به من قبل المشاريع المقامة في وقتها والمشاريع المستقبلية، بحيث تؤثر مستشفى الكفيل كمشروع صحي تأثير بالغ في قضية الجودة في هذه المشاريع إن كانت قائمة أصلا أو مستقبلية. والنقطة الثانية هي توفير منصة صحية تشتهر بشكل واضح جدا باحترام الإنسان العراقي خصوصا والإنسان عموما، يعني هي مفتوحة مستشفى الكفيل إلى كل الناس يعني حتى من خارج العراق، وإن كان هذا البرنامج لحد الآن مقتصر على فرد شيء بسيط. وكيف أنه القيم اللي على رأسها الاحترام والتعامل وإعطاء الحقوق للمواطن أثرت تأثير بالغ في جعل مستشفى الكفيل منصة حقيقية صحية حقيقية وبالغة الأهمية في التأثير في الوضع الصحي العراقي. مع العلم هي مستشفى صغيرة 6 طوابق ب 225 سرير، لكن قضية القيم والاهتمام بها والتفكير الاستراتيجي في جعل مستشفى الكفيل منصة صحية رائدة في العراق فعلا نجحت خلال هاي 10 سنوات. في عام 2015 انطلقت رحلة الكفيل بخطى ثابتة نحو تقديم رعاية صحية تخصصية مواكبة لأحدث المعايير العالمية في ظل تحديات كبيرة واحتياجات متزايدة للمجتمع. من أهم التحديات اللي واجهتنا خلال فترة تنفيذ المستشفى هو تعرض العراق للهجمة الداعشية الإرهابية، ولكن هذا لم يؤثر على سير العمل وتم إنجاز العمل في الوقت المحدد والمتفق عليه. تم تجهيز المستشفى من حيث الإنشاء ومن حيث الأجهزة الطبية من أرقى المناشئ العالمية وبمصادقة الدار الهندسية في وزارة الصحة العراقية. لم يقتصر دور مستشفى الكفيل التخصصي على تقديم أرقى مستويات الرعاية الطبية فحسب، بل امتد ليجسد قيم التكافل والعطاء من خلال المبادرات الإنسانية النبيلة، تخفيضات على العمليات ورعاية لجرحى الوطن وبرنامج أطباء بلا إجور هي شواهد حية على التزام المستشفى بخدمة المجتمع بكل فئاته. لدينا أكثر من جانب، لدينا مؤسسات إنسانية، لدينا أطباء بلا أجور، ولدينا مرضى يأتون عن طريق معتمدين المرجعية، كلها ومع الحشد طبعا كلها هي على حساب المتولي الشرعي. الحساب تقريبا سنويا ما يقارب 3 مليارات دينار عراقي. طبعا هي رسالة المستشفى، رسالة العتبة العباسية، انه اكو جنبة انسانية، اكو حاجة في المجتمع يجب تلبيتها. انبرت العتبة العباسية بتوجيهات سماحة السيد لسد هذا الفراغ. تم معالجة حالات من الأنبار، تم معالجة حالات من كردستان، تم معالجة حالات من صلاح الدين، وحتى في بعض الأحيان حالات تأتي عن طريق معتمد المرجعية لإخواننا أنفسنا أهل السنة. طوال السنوات الماضية حقق المستشفى إنجازات طبية متعددة، من عمليات معقدة إلى برامج توعوية صحية مكثفة، وصولا إلى تدريب الكوادر الطبية. في الإدارة الطبية لمستشفى الكفيل التخصصي في كربلاء سعت الإدارة بصورة عامة والإدارة الطبية إلى إنجاح جميع المشاريع الموجودة داخل المستشفى. هذا الإنجاح هو
ثمرة عطاء مجموع من أطباء، كوادر وسطية، إخوان الكوادر التمريضية، عماد المؤسسات الصحية، دعم الكوادر الإدارية، دعم الكوادر اللي هي الساندة القسم اللوجستي. وصل القسم الطبي في مستشفى الكفيل إلى درجة من التكامل بحيث بأنه المريض إذا لا قدر الله وصل إلى طوارئ مستشفى الكفيل ويعاني من أي مشكلة تهدد حياته، أصبح بالإمكان أن يتلقى العلاج الكامل في كل الاختصاصات. وأضرب مثال على ذلك مثلا جلطات الدماغ لا سمح الله، المريض مجرد وصوله إلى الطوارئ بالإمكان أن يدخل مباشرة إلى وحدات عناية مركزة وممكن إجراء تداخلات جراحية وقسطارية منقذ لحياة البشر. الأجهزة المتوفرة في داخل المستشفى، الكوادر التي تعمل على مدار الساعة، الكوادر التخصصية التي تعمل بنظام الاستدعاء في المستشفى، مكنت مستشفى الكفيل أن تقدم خدمة متكاملة تكون ملجأ آمن لجميع من طرق بابها. ولذلك الآن هي تستهدف من مواطنينا العراقيين من جميع محافظات العراق ولله الحمد. رؤية واضحة وأهداف سامية، حيث يلتقي التخصص الطبي مع الرحمة والعطاء. الكفيل هو أكثر من مجرد مبنى، هو مجتمع ينبض بالحياة. العلاقة بين أي مريض وطبيبه هي علاقة فريدة صراحة، تعتمد على أنه إنسان في وقت حاجة يزور المستشفى يجب أن يثق بالكادر اللي راح يستقبله أنه يقدم له أفضل خدمة. هذا يخلي عبء إضافي، لأنه في بعض الأحيان الظروف مو بأفضل حالاتها، الحالة معقدة قد تكون خصوصا باختصاص مثل اختصاصنا جراحة القلب والصدر في وقت متأخر من الليل، يخلينا أنه نحاول نقدم أفضل خدمة في أسرع وقت وأفضل نتيجة إن شاء الله. لهذا أنه نتمنى أنه من المرضى نتمنى لهم صحة وسلامة بعد مجهود ما يعوض غير دعائهم إن شاء الله لنا. لم تخلو الطريق من تحديات وصعوبات، لكن العزيمة والإصرار كانا عنوان كل يوم جديد. مستشفى الكفيل هو أول مستشفى تخصصي بهذه المواصفات افتتح في العراق بجهود تضافرت من العتبة العباسية وبدعم من المتولي الشرعي سماحة السيد أحمد الصافي، اللي كان شعاره للمستشفى أنه أما أن ننجح أو ننجح، لأنه ما عندنا خيار الفشل، لازم أنه نسوي مستشفى تلبي طموح المواطن العراقي بها إمكانيات على مستوى عالمي، وذلك لتقليل الاعتماد على السياحة العلاجية. مستشفى الكفيل عملت على استقطاب الكوادر العراقية من داخل ومن خارج العراق المتمكنة، وفي بعض الأحيان استقطاب كوادر أجنبية كان الغرض معها لعلاج المرضى العراقيين، وكذلك لتهيئة قاعدة لتدريب الطبيب العراقي من أجل الاعتماد عليه مستقبلا في نفس هذه العمليات. الحمد لله والشكر على مدى 10 سنوات مستشفى الكفيل حققت إنجازات رائعة في هذا المجال، وخففت الكثير من الأعباء على المواطن العراقي بتجهيزه بأحدث التقنيات واستقطابه لكفاءات طبية عراقية وعالمية. استطاع مستشفى الكفيل التخصصي أن يرتقي بمستوى الرعاية الصحية في العراق ليقدم حلولا متقدمة في تخصصات نوعية دقيقة. أحد هذه المنشآت اللي تم إنشائها والإنجازات كان مركز القلب، الذي تميز منذ اللحظة الأولى لانطلاقه بقدرته على التكامل في تقديم الخدمة، فكانت هناك خدمات التداخل القسطاري للأطفال وللكبار، ومن ثم عمليات القلب المفتوح في وقت مبكر ربما تكون هي رائدة على مستوى العراق، بحيث أنها خلال مضي 10 سنوات أنجزت أكثر من 2000 عملية جراحية وتداخل قسطاري وبنسب نجاح تضاهي ما هو موجود في المستشفيات العالمية. كل هذا بفضل دعم العتبة العباسية المقدسة، إدارة المستشفى، ونجاح الكوادر الطبية التي تم استقطابها العمل في هذه المؤسسة فضلا عن بناها التحتية. ومع انطلاقة العقد الثاني يواصل مستشفى الكفيل التخصصي رحلته متسلحا بالخبرات والإمكانات وروح العطاء نحو أفق جديد من الصحة والعافية. مستشفى الكفيل التخصصي 10 سنوات من الرعاية، 10 أعوام من الأمل، مستقبل مشرق ينبض بالحياة.